السلام عليكم من معمل الحاج مجاهد البرماوي بميت الخال مؤمن. ام حماده زارتنا النهارده تاخد من عندنا تشكيله حلوه. واخده ان شاء الله الابيض موجود يا جماعه اهوت، واخده ابيض رز من معمل الحاج مجاهد البرماوي. الابيض ب 2 جنيه ونص موجود اهو. واخده فيومي رز اصلي 3 ب 10. بلدي مهجل 5 كتاكيت ب 10 اهو. مش عند اي حد الاسعار دي اسعار معمل الحاج مجاهد البرماوي. يبقى ده الرز الاصل اهو، وده البط الفرنساوي البيور، وده البط المولر والمسكوف ان شاء الله موجود برضه، والفراخ البيضه والفراخ البلدي المهجن والساس والشفر الاحمر والعجين، كل ده موجود في معمل الحاج مجاهد البرماوي. زرنا نورتنا ام حماده، الحاجه ام حماده نورتنا واخذت مننا شغل حلو النهارده. الاسعار النهارده نار، اتمنى الكل يبدا تربيه. الاسعار تعتبر النهارده ببلاش.